محمد صلاح واحد من ابرز المهاجمين في الدوري الانجليزي ونادي ليفربول، قدم موسم ممتاز الموسم الماضي والخمس مواسم الماضيه. عايزين نعرف ايه حكايه انتقال محمد صلاح لاتحاد جده والدوري السعودي. النهارده يا جماعه هنعرف كل حاجه عن الصفقه ده وايه اللي حصل ما بين رئيس اتحاد جده ونادي ليفربول ووكيل اعمال محمد صلاح. يلا بينا نبدأ الفيديو. رغم رفض ليفربول الاتحاد في لندن لحسم صفقة محمد صلاح، تواجد رئيس نادي الاتحاد السعودي في العاصمة البريطانية لندن من أجل حسم صفقة ضم المصري محمد صلاح نجم ليفربول الإنجليزي. وارتبط اسم الاتحاد بالتعاقد مع محمد صلاح خلال فترة الانتقالات الصيفية الحالية في ظل بحث النادي السعودي عن إبرام المزيد من الصفقات القوية قبل المشاركة في كأس العالم للأندية نهاية العام الجاري. وقال لاعب سابق الاتحاد السعودي أن محمد صلاح في الاتحاد بنسبة 75%. وكانت التقارير قد أكدت أن نادي الاتحاد عرض في وقت سابق على ليفربول الحصول على 60 مليون جنيه استرليني من أجل الموافقة على ضم محمد صلاح. في المقابل عرض الاتحاد على النجم المصري الحصول على راتب قيمته 180 مليون يورو خلال موسمين سيقضيهما مع الفريق، وهو ما وافق عليه نجم ليفربول بحسب الصحيفة. وبحسب عكاظ السعودية فإن إدارة الاتحاد ستحاول إنهاء الصفقة بأسرع وقت ممكن، وحال إصرار إدارة ليفربول على رفضها سيتجه النادي السعودي للتعاقد مع جناح آخر في الدوري الإنجليزي. وتحدث الصحفي الشهير فابريزو رومانو من جديد عن مستقبل نجم فريق ليفربول محمد صلاح في ظل التقارير الصحفية التي تربطه بالانتقال إلى الدوري السعودي. وكانت التقارير الصحفية قد ظهرت في الفترة الأخيرة تفيد بأن محمد صلاح مطلوب في الدوري السعودي وتحديدا من قبل نادي اتحاد جدة. ورغم نفي وكيل أعمال محمد صلاح رامي عباس لتلك التقارير مرتين، وكذلك الصحفي الشهير فابريزو رومانو، فإنها عادت من جديد في الساعات الأولى من صباح اليوم. ولكن رومانو نفى الأمر مجددا، حيث قال في تصريحات عبر قناته الشخصية بموقع يوتيوب ونقلتها شبكة ليفربول إيكو الإنجليزية: يقول البعض أن محمد صلاح منح الضوء الأخضر لإمكانية الانضمام إلى الأندية السعودية في الوقت الحالي. وأضاف وكيل محمد صلاح: يركز ليفربول وهو يريد اللعب مع ليفربول وهو ملتزم بنسبة 100% اتجاه النادي. وأضافت التقارير أن نادي الاتحاد يبذل مساعي قويه وأخيرا مع إدارة ليفربول، خاصة أن اللاعب أعطى موافقة على العرض المقدم ماليا، لافتا أن النادي يملك أكثر من خيار بمركز الجناح في حال عدم إتمام الصفقة. ويذكر أن اتحاد جدة تعاقد في الميركاتو الصيفي الحالي مع البرتغالي جوتا والبرازيلي فابينهو بجانب الثنائي الفرنسي كريم بنزيما ونايجولو كانتي. ويتصدر فريق اتحاد جدة ترتيب الدوري السعودي دوري روشن برصيد 6 نقاط بعد الفوز في أول مباراتين بالمسابقة.